مرحبا أصدقائي، أنا أدلوان من قناة ترنويس. رجعت لكم فيديو جديد وكنترول جديد. اليوم راح نتحدث عن كنترول سيمنز سينوميرك. ماكينة سيمنز أو واجهة ماكينة سيمنز، جميع الماكينات تقريبا متشابهين، نفس الواجهة، لكن هناك اختلاف بسيط في بعض سوفتويرات البرنامج، أما في النهاية فجميعهم متشابهات. أول ما نشغل الماكينة بعد توصيل التيار الكهربائي ومضخة الهواء، نضغط هون مفتاح طوارئ، بعدين نضغط ريزيت، بعدين نذهب إلى ريفرنس تحريك المحاور. بعد ما تحركنا المحاور، هلا كتابة البرنامج، إدخال الأبعاد هون يتم بشكلين لسهولة كتابة البرنامج، إما عن طريق شوب تور أو عن طريق الجي كود بروجرام. راح نروح على بروجرام مانجر، لفتح أي مجلد كل ما عليك تضغط هذا الزر من هذه الجهة، من جهة اليمين، ولغلقها نضغط الجهة اليسار. راح نضغط نيو كتابة البرنامج. طلع هنا عاطينا قايل لنا انه كتابة البرنامج بدك اياه بالشوب تورن ولا الجي كود، شوب تورن او الجي كود. نحن راح نختار الشوب تورن. راح نسمي البرنامج 5285. سمينا البرنامج، نضغط اوكي. فتحنا هاي الواجهة. اول نقطة فيها يقولك نقطة الصفر، بدك اياها جي 54 55 او الغاء الجي 0500. راح نختار اول نقطة هي الجي 0 هون، الجي 054. النقطة اللي بعدها يقول بدك تترك ماتريال قبل نقطة الصفر. اذا حابب تعمل عملية مسح للوجه فيقول لك بدك تترك معدن قبل نقطة الصفر، تترك هون كمية اللي بدك اياها، المقدار اللي بدك اياه. نقطة اللي بعد الشكل الذي بدك تقوم العمل عليه، شو هو؟ هيك ولا هيك ولا هيك، او نرجع للسلندر. طبعا كل شكل له معطيات وخيارات مختلفة. اول نقطة هون، اول نقطة يقول لك قطر الخامة اللي بدك تشتغل عليها، النقطة الثانية، النقطة اللي بعدها يقول لك نقطة الصفر، من وين راح يبدأ هاي نقطة الصفر؟ نحن حطيناها على الوجه هون. النقطة اللي بعدها يقول لك طول الخامة الكلية، طول الخامة الكلي ايش قد من هون لهون. النقطة اللي بعدها يقول لك طول الخامة خارج الظرف، طول الخامة اللي بدك تشتغل عليه خارج الظرف. النقطة اللي بعدها الريتراك، الشكل الرجوع او ابتعاد أداة القطع عن الشغلة. بدك اياها سمبل بسيط او بدك اياها هيك، فبدك تطلع على المحور الاكس والزد، واذا كان خيارات داخلية هون بدك تبعد عنه، او بدك هذا الشكل. فهذا الخيار هو خاص بابتعاد أداة عن الشغلة اثناء الذهاب الى النقطة المرجعية او الى نقطة ما لتبديل العدة. طبعا هون عاطينك المحاور بدك تدخل الابعاد عليها. النقطة اللي بعدها يقول لك نقطة تبديل العدة، وين بدك اياها؟ بالنسبة لإحداثيات الماكينة او إحداثيات الشغلة المشغولة. هون إحداثيات المشغولة، هون إحداثيات الماكينة. طبعا هون عاطينك المحورين الاكس والزد، هون عاطينا السرعة القصوى، هون عاطينا اقصى حد للسرعة. هاي نقطة هي نقطة مسافة الامان اللي بدك تتركها بين العدة والشغلة. اول ما بتجي لعدة لهون، فهاي هي مسافة الامان اللي بدك تتركها بين العدة والمشغولة. هون يقول لك ماشين دايركشن،
اوف روتال. فانت بعد ما خلصت كل الخيارات تضغط اوكي ودخلت. فهي كانت طريقة، سواء بدك اياها عن طريق الجي كود او عن طريق الشوب تورن. طبعا انا بفضل الشوب تورن. شوب تورن هو اسهل، وبعدين هو ظاهر امامك، فسهولة ادخال بيانات او كتابة بيانات بالشوب تورن هو اسهل.